أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين माशाअल्लाह आपके सामने सूरत यूनुस की आयत नंबर 93 से लेकर 99 तक तिलावत की गई है। आपके सामने सूरत यूनुस की आयत नंबर 93 से लेकर 100 तक तिलावत की गई है। वलक़द बव्वअना बनी इस्राईल मुबव्वअ सिद्क़िन वरज़क़नाहुम। अक्सर लोग पढ़ते हैं वलक़द बव्वाना बनी इस्राईल। बव्वाना वाव को मुशद्दद भी नहीं पढ़ते और हमज़ा को बिल्कुल नहीं पढ़ते, अलिफ ही पढ़ा जाता है। अलिफ जब साकिन हो उसको झटका ना दिया जाए तो अलिफ बन जाता है। हमज़ा जब साकिन हो और उसको झटका ना दिया जाए तो अदा नहीं होता। और अक्सर लोग यहाँ झटका नहीं देते तो बव्वाना पढ़ लेते हैं, बव्वाना। वलक़द बव्वअना बनी इस्राईल मुबव्वअ सिद्क़िन वरज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात।
فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين